بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، کبھی آپ نے رات کے پچھلے پہر اپنے رب سے صرف ایک بات کہی ہو، یا اللہ بس تو ہی ہے، تو ہی سن لے، اور پھر دل سے ایک ایسی دعا نکلی ہو جس نے تمہاری زندگی بدل دی ہو؟ آج میں تمہیں ایک ایسی ہی دعا کے بارے میں بتانے والا ہوں جس نے ٹوٹے ہوئے دلوں کو سہارا دیا ہے، مایوس چہروں پر امید کی روشنی بکھیرتی ہے۔ یہ ہے دعائے کنز العرش۔ کبھی زندگی میں ایسا وقت آیا ہے جب ہر طرف اندھیرا ہو، جب دل رو رہا ہو، جب کوئی سہارا نظر نہ آ رہا ہو، تو جان لو یہ وہ لمحہ ہے جہاں دعائے کنز العرش رب کا در کھولتی ہے۔ دعائے کنز العرش ایک ایسی روحانی خزانہ ہے جسے پڑھنے والے پر رب کی خاص رحمت نازل ہوتی ہے۔ یہ وہ دعا ہے جسے علماء اور بزرگان دین نے دل سے آزمایا ہے اور فرمایا ہے، جس نے اخلاص کے ساتھ یہ دعا پڑھی اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا، اس کی تقدیر بدل گئی۔ کئی لوگوں نے گواہی دی ہے کہ بے روزگاری ہو، قرض ہو، دل کا سکون نہ ہو، دعائے کنز العرش نے انہیں وہ سکون دیا ہے جسے دنیا کا کوئی عمل نہ دے سکا۔ میرے بھائی، میری بہن، اگر تم رات کے کسی پہر رب سے مانگتے ہوئے روئے ہو، گر گرائے ہو، اگر تم نے تنہائی میں سجدے کیے ہیں اور تمہاری دعائیں لوٹتی رہی ہیں، قبول رب کی بارگاہ میں نہ ہو رہی ہو، تو آج ایک بار دعائے کنز العرش کو دل سے پڑھ کر دیکھو۔ یہ صرف الفاظ نہیں، یہ عرش کے خزانوں کی کنجی ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا دل بھی گواہی دے کہ ہاں یہ واقعی یہ دعا قبولیت کا ذریعہ ہے، تو آج سے اس دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بناؤ۔ نیچے کمنٹ کرو، آمین لکھو، اور اس ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کرو تاکہ کسی اور کی ٹوٹی ہوئی امید بھی رب کے کرم سے جڑ جائے۔ اب اطمینان و سکون کے ساتھ دعائے کنز العرش کو سماعت کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ سبحان الملک القدوس۔ لا الہ الا اللہ سبحان العزیز الجبار۔ لا الہ الا اللہ سبحان الرؤوف الرحیم۔ لا الہ الا اللہ سبحان الغفور الرحیم۔ لا الہ الا اللہ سبحان الکریم الحکیم۔ لا الہ الا اللہ سبحان القوی الغفیر۔ لا الہ الا اللہ سبحان اللطیف الخبیر۔ لا الہ الا اللہ سبحان الصمد المعبود۔ لا الہ الا اللہ سبحان الغفور الودود۔ لا الہ الا اللہ سبحان الوکیل الکفیل۔ لا الہ الا اللہ سبحان الرقیب الحفیظ۔ لا الہ الا اللہ سبحان الدائم القائم۔ لا الہ الا اللہ سبحان المحیی الممیت۔ لا الہ الا اللہ سبحان الحی القیوم۔ لا الہ الا اللہ سبحان الخالق الباری۔ لا إله
إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور. لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم. لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم.
لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب لا إله إلا الله سبحان الحميد المجيد لا إله إلا الله سبحان الحكيم القدير لا إله إلا الله سبحان القادر الستار لا إله إلا الله سبحان السميع العليم لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم لا إله إلا الله سبحان العلام السلام لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان القريب الحسنات لا إله إلا الله سبحان الولي الحسنات لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار لا إله إلا الله سبحان الخالق النور لا إله إلا الله سبحان الغني المعجز لا إله إلا الله سبحان الفاضل الشكور لا إله إلا الله سبحان الغني القدير لا إله إلا الله سبحان ذي الجلال المبين لا إله إلا الله سبحان الخالص المخلص لا إله إلا الله سبحان الصادق الوعد لا إله إلا الله سبحان الحق المبين لا إله إلا الله سبحان ذي القوة المتين لا إله إلا الله سبحان القوي العزيز لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب لا إله إلا الله سبحان الحي الذي لا يموت لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب لا إله إلا الله سبحان المستعان الغفور لا إله إلا الله سبحان رب العالمين لا إله إلا الله سبحان الرحمن الستار لا إله إلا الله سبحان الرحيم الغفار لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر لا إله إلا الله سبحان ذي الغفران الحليم لا إله إلا الله سبحان المالك الملك لا إله إلا الله سبحان البارئ المصور لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الجبار المتكبر لا إله إلا الله سبحان الله عما يصفون لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح لا إله إلا الله
سبحان رب الملائكة والروح. لا إله إلا الله سبحان ذي الآلاء والنعماء. لا إله إلا الله سبحان الملك المقصود. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله آدم صفي الله. لا إله إلا الله آدم صفي الله. لا إله إلا الله نوح نجي الله. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.